السلام عليكم حباباتي، نتمنى تكونوا ملاح وانتم تشوفوا في هذه لا فيديو. اليوم حبيت ندير معكم هذا الفيديو، نشارك معكم عده تدابير اللي اتخذتها باش نحمي نفسي والعائله نتاعي باذن الله. ان شاء الله تكون في ميزان حسناتي، وان شاء الله تستفادوا ولو بنسبه ضئيله. حباباتي سمحوا لي برك على الاضاءه. اليوم قلت لكم بيان سور، مع الحاجه الاولى هي قلت لكم العوده الى الله عز وجل، الاكثار من الاستغفار. مهم الرجوع الى الله عز وجل، هذه الحاجه الاولى اللي يديرها المؤمن، باسكو ما خصناش هذا لا ابتلاء ولا امتحان. صديقي بالك قد نكون ابتلاء، علاش بها خصنا نستغفروا ونعودوا لله عز وجل وندعو ان شاء الله باش تجينا طمأنينة في القلوب تاعنا. الا بذكر الله تطمئن القلوب، باسكو الطمأنينة لازم هي اللي الدافع الاول باش المناعه تكون عندنا قويه. صديقي ما كانش هلع، ما كانش نديروا الحيطه اللي علينا، نديروا الحيطه ومن بعد الباقي على الله عز وجل. احنا مؤمنين دائما خاص نكونوا في طمأنينة باش تكون عندنا المناعه قويه. من بين الصوالح اللي تقدي ديريهم انتي ك ك كتدابير اللي تقدي تواجه بها ان شاء الله، باش ان شاء الله تفوتوا هذه الازمه ان شاء الله. كما قلت لكم دائما باش ما نكثرش على حباباتي، باش كما يقول لك دائما الاكل الصحي، كما دائما نقول لكم يسيو ديروا على ربات البيوت هنا. كما قلت لكم ديجا في فيديو سابق، نظافه البيت، التهويه، مسح الغبار، ما تخليش الغبار، تعقيم البيت بماء الجافيل، بالخل الابيض، وسورتو ماء الجافيل. هذه دائما يكون عندك، تمسحي به الارض. ايضا دي تيزان، صديق تبخري البيت في الليل، صديق مع المساء، ولا دائما ديري هكا تيزان تاع زعتر ولا الشيح ولا كاليبتوس ولا هادو الصوالح اللي كما يقول لك يعقموا البيت. هذا ديريهم هكا في لاكوكوط، وان شاء الله نشارك معكم باذن الله الا طول ربي في العمر. ديرها في لاكوكوط مينوت وطلقي الصفاره وخليها تروح ديري غرفه بغرفه، ومن بعد عاودي حمي هذاك الماء بلي على لاكوكوط تاعك، حمي صديق بلعي الصفاره وخليه هكا تكون تهويه، تكون تستفادي بزاف من هذوك لافابور تاع هذوك المكونات. هذه من جهه. من جهه اخرى كما قلت لكم الاكل الصحي، ماذا بيك تديري بزاف لي سوب بعد ولا لي غراتان، سورتو في هذه المرحله خصنا ننضبطوا، خصنا الالتزام سورتو في هذه الايام الصعبه. نتوما كما يقول لك يسيو طيبوا بزاف لي سوب، صديق معليش ما غاديش ديري غير الحريره ولا حاجه. ليسونسيال اليوم درتي بواكاسي سوب مع الخضار اللي عندك، سورتو البصل والثوم، حتى ولا ما عندكش خضار معليش البصل والثوم، مع كمشه تاع سوب، مع كمشه تاع كما قلت لكم الفول هذاك الفول اليابس، هذه غداك الفول، سواء بواكاسي سواء العدس، سواء مهم خاصنا تكون عندنا دي سوب. خاص الحاجه اللي تسخن الجسم، خاص كي تاكليها دافيه تسخن الجسم. هذه من جهه. من جهه اخرى ماذا بينا الخبز يكون خبز منزلي، على اي ولو كنتي عامله ولو كنتي نظمي وقتك حبيبتي، وخاصك ديري الخبز المنزلي. الخبز من هضرنا على الخبز، شوفوا حباباتي انا شاني مجده شغل جبت كل حاجه كنت نطحن فيهم. طحنت هنايا، راني طحنه هنايا السانوج باش ما نطولش عليكم لا فيديو ونوريكم. طحنت السانوج، طحنت باش ما يفيقوش به الاطفال تاعي. هذه غادي نديرها هذا في لي بانكيك، نديرها في لي بسكوي، نديرها في اي حاجه مصنوعه في البيت، ندخلهم الاطفال تاعي في المبسس، في الخبز، اي حاجه ندير جمعالق ولا ما غاديش يحسوا ان شاء الله. فوالا باش ياكلوا كما نقولوا. كانوا او ديبي ما يحسوش بيه، دركا الطفل الصغير شغل يحس باللي هكا يقعد يقلع فيهم. انا جي بريفير نطحنهم ما يشوفهمش في الاخر. بيان سور نطحنوا القمح الى امكن، ما كانش معليش نديروا سميد وفارينه، معليش المهم يكون تاع المنزل. كما قلت لكم درت هنا السانوج، غادي ندير الحلبه، ندير الكرويه، صديق كل يوم واش ندير. كما في هذه العلبه راني دايره حبه الحلاوه مطحونه، راني دايره زرعه البسباس، راني دايره السانوج هذا كل تشوفوا فيه كحل، راني دايره زريعه الكتان هذه زريعه الكتان حباباتي، ماذا بيكم تقتنوها باسكو مصدر رائع لتقويه المناعه. فيها هذه عظيمه، هذه ما شاء الله، هذه بزاف ما شاء الله، فيها الاوميغا 3، فيها مهم باش ما نطولش عليكم، هذه رائعه ديروها من عليا على امانتي وكما يقول لك على رقبتي. هنا طحنيها وديريها
في كل حاجه، في كل حاجه في الحريره. هاي كيما انا هادو قاعده تحطيهم في كل حاجه. انا تولي كان اللي وجدتهم في هذا الكاين بواط للخبز باش ما ننساش. درت تاني كالرند مطحون، تاني كالرند ما شاء الله، الرند مطحون، الزعتر مطحون، الوغ كل شيء درتها في هاد لابواط. هكا نرفد ملعقه، وكي تكمل لي هاد لابواط نزيد ندير مكونات اخرى ان شاء الله. كيما قلت لكم تقدري ديري الحلبات، تقدري ديري الكرويات، تقدري ديري قزبر حبوب، تقدري ديري تولي انا عندي حاجه صوالح، عندي مواد نعتمدها كيما القزبر وحبوب وكلشي نديرهم في لي سوب والكرويه وكاع. والحاجات اللي كيما هادو السانوج كلشي نديرهم في الخبز. المهم اون توليكا كيما نقول لك بشتى الطرق. المهم الاطفال تاعي، المهم العائله تاعي تستهلك منهم، بغا في الخبز بغا في الحساء، المهم نستهلكوه. هكا وجدتها هنا صح. تشوفوني حاطه هنا هذا باش نوعيكم. هنايا الكاكاو، هنا نوعيكم من فضلكم راه كاين قنوات ما شاء الله. انا وحده من الناس اللي سييت الشوكولا من القنوات ما شاء الله، باسكو ما عندناش الوقت حنا باش نسيو تخرج لك ما تخرجلكش. خاصني شوكولا منزليه وتلاقيت ما شاء الله شغل البيوت نتاعي. كنت قدامها لا يجي هذا الوباء كما تعرفوا شفتوا في الفيديوهات السابقه. ما نبغيش الاطفال تاعي ياكلوا صوالح تاع برا. صديق انا الحمد لله صاي شوكولا نعرف صوالح بزاف قلتهم حياتي، بصح الاطفال معي يروحوا ليكول، يروحوا يشوفوا اللوم جاي، يشوفوا الاصدقاء تاعهم ياكلوا. الوغ انا قعدت نحوس كيما نقول لك قعدت نبذل جهد كيفاش نوفر الاطفال تاعي صوالح اللي يشروهم برا. الوغ كنت صنعت ما شاء الله سيد شعل من حاجه وخرجت هذاك مونغوتي لي سناك هذوك مونغوتي خرجوا لي ما شاء الله. قلت لكم ندير نبسس ولا ندير لهم هكا ديكور ولا هكا اشكال ما شاء الله قعدوا يدوا لهم. ما قعدتش نحس حتى مشكل وسمحوا لي برك باسكو كما يقول لك ما قعدتش عندي وقت كبير للقناه، ما عشت المشتى وقت ضيق. الوغ بزاف صوالح ما شاركتهمش معكم. ان شاء الله جايه الايام. اون تولي كان هذا الكاكاو راني نشريه مع الدهان تاع العرب باش نصنع به الشوكولا. والشوكولا نزيد فيها زريعه البهادي باسكو هذه ما عندها حتى جو. الوغ ياكلوها الاطفال تاعي بلا ما يحسوا. دي فوا بلا لافاني بلا والو باسكو غير كاكاو تكون من نوعيه جيده يكفي. الوغ شوكولاطه ونوريها لكم معليش باش من. الوغ هاي حبيباتي الشوكولاطه. سمحوا لي برك الفيديو ان شاء الله ما يجيكمش طويل. الوغ هنا الشوكولاطه شوفوني درتها ميم با 5 مينوت عليها وحليت لاكام باش ندير معكم لا فيديو. شوفوا بالدهان تاع العرب فيها سكر، فيها الحليب مجفف، وفيها السكر غلاس شويه باسكو تتحكمي في السكر ليسونسيال. المهم كاين قنوات ما شاء الله وجد رائعه هذه الوصفه. شاو ماذا بينا نديروها كما يقول لك بالدهان تاع العرب اذا امكن. ما ديرهاش بالمارغرين باسكو المارغرين كما تعرفوا هذيك زيوت هذيك دهان مصنع. صديقي ما يكذبوش عليكم يقول لكم ما كانش زبده نباتيه، كاين زبده حيوانيه برك. صديقي تاع العرب ما كانش، هذيك مصنعه ومضره. الوغ هنا حباباتي هذه هي. الوغ هنا كنا في الشوكولاته. قلت لكم هذا الكاكاو دوكا كنت نعمر في صوالحي. شوفوا والله كنت نفكركم شوفوا الكوزينه كيفاش راهي. خاصني ندير بزاف صوالح، قلت معليش ندير هذا البوز ونعطيكم ان شاء الله تكون في ميزان حسناتي. الوغ هنا هذه هي بالنسبه للصوالح تاع البيت. اونتوليكا خاصهم الاطفال شوكولاته، خاص تصنعي لهم في البيت نتاعك، ضربي يديك وتصنعي لولادك اكل صحي باسكو الصوالح اللي نشروهم برا مالوغوزمون الكاطو لي غوفريت ادنى حاجه الياغورت ادنى حاجه اللي نشروها الاطفال تاعنا هذيك غادي تكون حاجه تكون سبب من المسببات العده اللي يتهودوا المناعه للطفل نتاعك. وحنا هذا الوقت ما خصناش نهودوا المناعه. الوغ هنا هذه هي. هنا حباباتي شوفوا نبدا لكم بالوحده. هنايا الحاجات اللي يعني مستعملتهم. هنا دوك الطفل تاعي عنده كحه، سعال جاف، صديق هو عنده حساسيه. صديق هادو صوالح او الحساسيه، عن الحساسيه تاثر لنا من يكون عندها معها السعال ذاك الجاف، السعال ماشي المعمر، السعال الجاف اللي تحسي الطفل تاعك موراه غادي يدير ديسبني ولا حاجه. الوغ انا هنا سييت غادي نبدا لكم بالاولى. سييت هنا هاد ما شاء الله هذه ماشي للخطر الاولى. انا دائما الطفل تاعي كي يبدا يكح الكحات الاولى نبدا ندير معاه دو 3 جوغ ولا يريح الطفل تاعي والحمد لله والحمد لله الشكر لله عز وجل. ولكن باش ما نضطرش ندير له الدواء باسكو كاين الدواء نروح نجيب من الفارماسي دواء طوبليكسين ولا حاجه ومن بعد تفوت وما نكسرش راسي ولا بصح لا. ولو هذاك الدواء سيغت ينفع في بعض الاحيان بيان سور ما غاديش ينفعك توجور وبصح فيه معادن ثقيله. مام الدواء في غالغون مام مخفضات الحراره فيها معادن ثقيله اللي تسبب تسممات للطفل نتاعك. صديق مادام يكبر مادام يهدد الصوالح مادام يكبر يبانوا اعراض عليه تسموها الكولون ها الصوالح. الوغ ايفيتي الماكسيموم. معليش نسعب راسي بس انا مسؤوله على الاطفال تاعي كي جبتهم، انا مسؤوله ما تقعدليش صحه معليش ليسونسيال هما ندير الواجب تاعي مع ربي اكمل وجه. الوغ سيي ندير له شحال من حاجه نديرها له بيان سور على اوقات متفرقه. صديق ندير له ساعه هذه نسيي
يعاود الكحه اليوم غدوه 3 حتى ان شاء الله نشوف لي ريزولطا ونشوف الكحه نتاع الطفل نتاعي تعمرت ونشوفه بدا يديجاجي الانف تاعه بدا يسيل والحمد لله. اون توليكا في بعض الحالات انا تاني ما نقول لكمش بعض الحالات هي تنفع في بعض الحالات ما تنفعش، معليش نروح للطبيب مره على مره، ماشي كل ما يكح الطفل نتاعي ندي، هذه هي احنا نبادروا والباقي على الله عز وجل ومع الدعاء مع تعسيه ما. الوغ هنا شوفوا شاني دايره، انا هنا الثوم هذه راها كامله سمحوا لي. الوغ برك هنا زيت الزيتون، هذه كان فيها زيت الزيتون والثوم. انا الثوم اللي نستعمله بزيت الزيتون، زيت الزيتون اللي نطيب فيه على كل يوم على الحياه اليوميه تاعي يكون في الثوم، يكون مرقد في الثوم. الوغ كاين بزاف اللي تسقسيك، هذه نضربوا عصفورين بحجر، كاين بزاف اللي تسقسيك ان شاء الله والله برك تكملوا الفيديو للاخير، ما خصني لا جام لا طلعوا لي الاخر لا والو، باسكو القناه في سبيل الله عز وجل الى ربي وصلها باغي تكبر ما تكبرش، ليسونسيال تكون في ميزان حسناتي. هنا هادو الصوالح ان شاء الله تاخذوهم في بعين الاعتبار. الوغ هنا قلت لكم هذا الثوم، كاين بزاف اللي تقول لك كيفاش تخزن الثوم، تروح تخزنه بطريقه بالك ديرها في كونجيلاتور، تخزنه بطريقه غير صحيه. كما قلت لكم انا هذو المعلومات ماشي من عندي، اتبرأ من هذه المعلومات، انا المعلومات هذه ديتهم عند الدكتور الفاضل محمد الفايد، هذه هي الكونكليزيون تاع 3 سنين وانا نتبع فيه وانا حاكمه الاجنده تاعي ونعمر في راسي ونبدل ونجتهد باش نبدل. الوغ كان قالها هو هكا في سياق الكلام، الوغ انا تما درتها. هذا زيت الزيتون، صديق ديري البقال تاعك عمريه حتى لهنا من الاسبوع من اليومين 3 ايام ولا كل ما يكمل لك هذاك الثوم يسيي تنقي تعمريه حتى لهنا ولا تعمري شعل من البقال تخلي فيه زيت الزيتون على العام يقعد لك. ومنها هذاك زيت الزيتون يولي صديق، وهذا المركب تاع زيت الزيتون مع الثوم يولي ما شاء الله دي فوا كي ما تكونش عندك الطفل تاعك ما يكونش عنده حساسيه يكح لك كحه خفيفه، الوغ ديري له مغرف من ديك زيت الزيتون يريحو شحال من وحده تاع غير زيت الزيتون هذا تاع الثوم يريح صديق على حسب المرض تاع الحساسيه وعلى حسب. الوغ هنا هذا زيت الزيتون كما قلت لكم هو نفسه اللي درت له به هنايا ملعقه تاع الكمون. الوغ زيت الزيتون والكمون نعطيه ملعقه من داك الباك، نعطيه ملعقه كاع النهار صديق، نعطيه خطره من بعد دو فوا من بعد دو فوا باغ جور نعطيه هذا زيت الزيتون. كما قلت لكم دائما زيت الزيتون ترقديه في الثوم، هذاك الثوم طيبي به وداك زيت الزيتون طيبي به، كل ما يكمل عمري القاروره تاعك ويقعد عندك في الثلاجه تاعك. الوغ هنا هذه وحده نوخروها منا. هذا هنا هذه تانيك ما شاء الله. هذوك انا جمعت كاع هادو شفتهم في اليوتيوب ولا مع الصديقات ولا كل وحده وسيت التجربه تاعها، وانا نعرف نسيي باسكو الكمون مليح ما غاديش غادي ينفع الطفل تاعي ما غاديش يضره، الا ما نفعش ما يضرش. وزيت الزيتون ما شاء الله لو سيت له ملعقه. الوغ هذه تنفع ايضا تا ديبون. انا بالك الطفل تاعي عنده حساسيه كما يقول قويه، سينو قادر لي تسيي غير هذه الوصفه غادي تكون انا عطيتكم شحال من وصفه. الوغ نتوما سيو غير بالوحده وشوفي نفعت مع الطفل تاعك سي بون، ما نفعتش زيد طري الحاجه واحده اخرى. وهذو كلها حاجات كما نقول لك نافعه مقويه للجسم، لما نفعتش في السعال تنفع في صوالح اخرين ما غاديش تضره. هنا تانيك غادي نقول لكم حاجه، هنا هذه زريحه الكتان اللي حكيت لكم عليها، انا طحنتها هنايا، هذه الاول مره غادي نسييها. انا زريحه الكتان كنت ندخلها في او ديبي في لي سوب الاخر باسكو عندها منافع قويه. من بعد شفت فيديو باللي يقول لك مع الحليب ما شاء الله، مع عندي واحد اليوتيوبر اللي نحييها ما شاء الله وندير على الكلام تاعها. لوغ غادي نديرها لها ان شاء الله كي يبغي يرقد ندير له كاس حليب دافئ وندير معاها مغرف من هذا زريحه الكتان ان شاء الله باذن الله. لوغ هنا هذه زريحه الكتان وبعيد عن الكحه والناشفه وعن السعال الجاف كما يقول لك، دخليها في الاكل تاعك باسكو ما شاء الله عليها معمره بالاوميغا 3 وكاع المكونات اللي نسحقوهم. هنا شوفوا ما تانيك شفت هنايا شوفوا شدرت تاني هذه شحال من وحده تقول لك هي تاني اول مره نسيها، بورتو نعرف انا بالقرنفل الفوائد تاعها على الجهاز التنفسي. صديق كي تكوني ديجا انت عارفه الفائده تاع هذاك غادي ديريها تروحي تسييها باسكو تعرفي الا ما ضرتش لا ما نفعتش الطفل تاعك غادي تنفعه، ما نفعتهش غادي وما حنا نشربوا معاه. صديق شحال من حاجه شربتها معاه الوغ غادي تنفعنا باذن الله. انا درت حبات تاع القرنفل 5 حبات هكا ولا 6 حبات، غسلتهم درتهم في هذا الكاس. هذو الكيسان ملاح راهم ديسپونيبل يتغطوا بالغطاء تاعهم سبيسيالمون لي تيزان. الوغ باسكو كاين صوالح اللي عندهم زيوت طياره خاصك تغطي باش تخليه كما يقول لك باش تستفادي كامل من هذيك من المكونات نتاعها. عاود حميت الماء غليته خليته غلا في ما لا بيلوار لا والو في فوق الغاز ودرته عليه وغطيت، وهذا الماء يشربه ان شاء الله. نشربه شويه بيان سور الطفل الصغير اتونسيون حنا ماشي كيما حنا الكبار نشربوا كاع شويه ان شاء الله. تانيك بعديه على الوجبات. هو قلت لك خاصه يبات ليله في هذاك الماء تاعه. انا نشوفها بلي طلق بالك بس نعطيه ان شاء الله شويه. هنا هذه سيتها وعطيتها له
تاني هنا زريعة البسباس بناتي، زريعة البسباس. زريعة البسباس تانيك نفس الشيء، غسلت شويه قد ملعقه كبيره ودرتها في هذا الكاس باسكو فيها زيوت طياره تاني خاصها تتغطى. ومن بعد غليت الماء كبيته عليها وتمتم غطيتها، ومن بعد عصرت فوقها شويه تاع الليم ونديروها الحسل ونعطوها تاني للطفل تاعك ولا انتي ولا الزوج ولا اي واحد يكون عنده السعال الجاف وانتوليكا تنفعه في كل حاجه. هذه تاني حاجه من تاني اللي تنفع ان شاء الله. ويبقى لي حاجه الليمون حباباتي، الليمون يسيو ديروه شربات، يسيو ديريه مع هكا تعصري عصره مع البوكاسي ولا مع الفول ولا باسكو يساعد ان شاء الله في هذه الايام العصيبه ان شاء الله. والله حباباتي هذه هي الحاجات اللي انا درتهم في البيت نتاعي. بيان سور كي تدخلي عند الباب كسوتنا نحطوها عند الباب، ها كاين تدابير، ها كاين ما شاء الله في كاع الجهاز كاع التلفزيون في كل تحلي المذياع، تحلي في كل حاجه تسمعي نصائح. نتمنى ناخذوا هذا الفيروس وهذا الكارثه وهذا الوباء العالمي بعين الاعتبار، نديروا الحيطه والحذر ونتوكلوا على الله عز وجل. الى فيديو اخر، السلام عليكم ورحمه الله.